السلام عليكم، حياكم الله. أنا راكان ورجعنا من جديد، وهذه المرة لمراجعة فيلم الأنمي المقتبس من عالم ذا ويتشر، فيلم ذا نايتمير اوف ذا وولف. يلا نبدأ. Witches! On me! في البداية يا جماعة شكرا جزيلا على دعمكم للقناة ولي خلال الفترة الماضية، وعندي طلب مرة بسيط واللي هو نشترك بالقناة في حال ما كنا مشتركين ونفعل جرس التنبيهات. كذلك ودي أقول شكرا جزيلا لراعي القناة تطبيق ذا شيفز. تطبيق ذا شيفز واحد من أفضل تطبيقات توصيل الطلبات هنا في المملكة العربية السعودية. الفترة الأخيرة ما أستخدم إلا هذا التطبيق لعدة أسباب، أهم سبب أنهم رعاة للقناة. لازم هذا الولاء يا جماعة، لابد يكون عندنا ولاء تجاه رعاتنا. تطبيق ذا شيفز غني عن التعريف، الرابط الخاص فيه موجود تحت في خانة الوصف، وهذا الكود راكان راح يعطيك خصم 50% على قيمة التوصيل. مثل ما قرأت بعنوان هذا الفيديو راح يكون معانا مقابلة مع السكرين رايتر كاتب هذا الفيلم، وعشان أريحك المقابلة خالية تماما من الحرق. مثل ما تلاحظ الشريط الخاص بهذا المقطع مجزأ لعدة أجزاء، هذا الشيء يسويه حفاظا على وقتك. وبخصوص المقابلة لا تدقق كثير بالمكان اللي سويت فيه المقابلة، ولا على الصوت ولا على الصورة ولا على الجودة، لأنه كنت بإجازة وما كان قدامي إلا هذا الخيار. الفيلم يتكلم عن حياة الويتشر فيزيمير، معلم جيرالت اوف ريفيا، واللي لعبوا اللعبة عارفين إنه هذا الويتشر فيزيمير وقف وقفات دون سيري، وقفات يذكرون الرياجيل. لذلك اللي لعبوا اللعبة مرتبطين وبشدة بهذا الويتشر اللي راح يظهر بالموسم الثاني من مسلسل ذا ويتشر. وخلال اليومين الماضية من لحظة صدور هذا الفيلم أكثر سؤال تكرر عليه: راكان لازم أكون شايف المسلسل؟ راكان لازم أكون لاعب اللعبة عشان أشوف فيلم الأنمي نايتمير اوف ذا وولف؟ الإجابة أي ولا. بكل اختصار الفيلم قائم بحد ذاته، يقدم قصة قائمة بحد ذاتها إلى حد ما. راح تفهم قصة الويتشر فيزيمير، وقد يكون هذا الفيلم مدخل لك لعالم الويتشرز، ولكن التجربة المثالية راح تكون للي لعبوا اللعبة واللي تابعوا المسلسل. نعم تقدر تتابع الفيلم بدون لا تكون لاعب اللعبة وحتى متابع الجزء الأول من المسلسل، ولكن التجربة ما راح تكون مثالية. وعشان أكون صريح معاكم، أنا توقعت أنه نتفليكس قاعدة تحلب عنوان ذا ويتشر، مسلسل ذا ويتشر من هنا، فيلم أنمي لشخصية فيزيمير من هنا، مسلسل قصير قادم بعنوان بلود أوريجين من هنا، فتوقعت أنه هذا الفيلم هي محاولة استحلاب لهذا العنوان، ولكن الفيلم فاق التوقعات. الصدمة يا جماعة أنه الفيلم وتحديدا على مستوى القصة فاق توقعاتي، لدرجة أني انبهرت، لدرجة أني تابعت الفيلم 3 مرات. الفيلم نازل بحسابي في نتفليكس من عيد الأضحى، لكن تتخيل من عيد الأضحى إلى الآن شفت الفيلم 3 مرات، من شدة انبهاري بالقصة، من شدة إعجابي، لأنه فاق توقعاتي بكل اختصار. ففيلم نايتمير اوف ذا وولف قدم لي أكثر من بعد لعالم ذا ويتشر بشكل عام ولشخصية فيزيمير بشكل خاص. البعد الأول هو البعد المعرفي أو البعد التاريخي أو اللور لعالم أندري سابكوسكي، ويتلخص هذا البعد بأنه عرض للمشاهد بعض الحقائق حول الويتشرز، حقائق جديدة للفان، بل إنها مثيرة للاهتمام كذلك، حتى إنها تدفعنا كفانز لعالم ذا ويتشر أننا نروح ونبحث عن مصادر تتكلم عن هذه الحقائق اللي شفناها في الفيلم. البعد الثاني هي الإجابة على بعض التساؤلات وتقديم بعض التفاصيل حول بعض الأحداث اللي احنا نعرف إنها وقعت ولكن ما نعرف تفاصيلها. الفيلم قدم تفاصيل مثرية لبعض الأحداث. ما هي طقوس محاكمة الأعشاب اللي من خلالها الشخص يصبح ويتشر، وش سبب خراب كير مورهن، ومن أين أتى فيزيمير، والكثير من الأشياء حول علاقة السحرة مع علاقة الويتشرز، وش سبب الكره اللي صاير بينهم، وأسئلة كثيرة مرت علينا سواء أثناء ما حنا نلعب اللعبة أو حتى أثناء مشاهدتنا الموسم الأول. فعلى مستوى القصة الفيلم قدم قصة للفانز تستحق أن تروى، قصة بأكثر من شخصية وبطريقة بارعة. قدر الفيلم أنه يقدم كل الدوافع اللي تمتلكها هذه الشخصيات ويبني الأحداث بناء على هذه الدوافع. بل الفيلم راح لأبعد من ذلك يا جماعة،
تطرق لماضي وحاضر شخصية فيزمر، وأعطى كل حقبة حقها من وقت العرض، على الرغم من أنه وقت عرض الفيلم تعتبر مدة قصيرة 1 ساعة و10 دقائق، وفي شخصيات كثيرة موجودة حول فيزمر. مع ذلك قدم هذه الشخصيات بين الماضي وبين الحاضر بطريقة جميلة. وإذا كان مسلسل ذا ويتشر الموسم الأول تحديدا أصابك بالخذلان بسبب ابتعاده عن أجواء اللعبة، فالفيلم لن يصيبك بالخذلان أبدا، لأنه بكل بساطة قريب من اللعبة لسبب بسيط: تشابه الأدوات بين صناعة اللعبة بحد ذاتها وبين الأنمي. الأدوات متشابهة إلى حد كبير، الخيال هنا واسع والشخص يقدر يبدع أكثر، لذلك القتالات كانت ملحمية جدا ودموية وقريبة من أجواء اللعبة، قتالات حماسية. الويتشر بالقتالات داخل هذا الفيلم، وتحديدا الويتشر فيزمر، استخدم كل المعرفة والمهارة اللي يمتلكها الويتشر بطريقة جميلة، بطريقة خلابة، بطريقة قريبة من طريقة اللعبة. ومن المستحيل نشوف هذه الطريقة كلايف أكشن لصعوبة التنفيذ، مش يعني تقليلا من جيرالت، لا أبدا، ولكن لصعوبة التنفيذ في اللايف أكشن أو في المسلسل. بيئات مختلفة ومتنوعة، وحوش كثر ومختلفين، موسيقى تصويرية رائعة، والمنتج النهائي منتج قريب لأجواء اللعبة. أنا ما شفت أنميات كثير بحياتي، ولكن أقدر أقول أنه التحريك بهذا الأنمي مش أفضل تحريك ممكن يقدم، ولكن مش أسوأ تحريك. حسيت ببعض المشاهد أنه في بعض الفريمات ناقصة، ما أدري كيف أصف هذا الأمر، ولكن حسيت أنهم لو أضافوا بعض الفريمات في بعض المشاهد كان ممكن تكون النتيجة النهائية نتيجة رهيبة. مع ذلك الرسم والتحريك كانوا رهيبين وحبيتهم صراحة، وتحديدا جزئية الرسم والخيال مجددا اللي يكون أمام الاستديوهات لما تسوي عمل بهذه الضخامة. الأدوات المستخدمة هنا في الفيلم من المستحيل نشوفها في اللايف أكشن. في عيب وحيد بالصوت، مسألة الصوت، وأنا ما أدري إذا كان هذا العيب من المنتج النهائي اللي هو الفيلم، ولا العيب من عندي من الساوند سيستم الموجود عندي في البيت، لأني كنت أتابع على 5.1، فحسيت ببعض اللحظات أنه صوت الحوارات أقل بكثير من صوت الساوند تراكس، فحسيت أنه في إزعاج وأنا ماني قادر أسمع الممثلين وش قاعدين يقولون. ما أدري إذا هذه المشكلة واجهتكم أو لا، ولكن كتجربة بالمجمل تجربة رهيبة، ويكفي أقول لك أني شفت الفيلم 3 مرات عشان أثبت لك قديش أنه هذه التجربة رهيبة، خصوصا للفانز، خصوصا لعشاق عالم ذا ويتشر. بشكل عام إن كنت تبحث عن قصة رهيبة، إن كنت تبحث عن قصة تكشف لك بعض الجوانب بعالم أندري سابكوسكي، عالم ذا ويتشر، وتقدم لك بعض الحقائق حول هذا العالم وهذه الشخصيات، حقائق مثيرة للاهتمام، مش فقط حقائق كذا على الهامش، فهذا الفيلم يستحق المشاهدة، وتحديدا باللغة اليابانية. تقييمي للفيلم 9/10، مش 10/10 لسبب وحيد، راح أقول هذا السبب بجزئية الحرق. أما الآن أخليكم مع المقابلة، وزي ما قلت أرجوكم يا جماعة المقابلة لا تدققون كثير على الصوت وعلى الصورة، لأنه الجودة لكم عليها. كنت أصور بالجوال، هذا أولا. ثانيا الشبكة ما كانت قوية مرة. ثالثا كنت أمشي، وهذا أقرب مقهى حولي مقهى هادي، وجلست فيه وقعدت أصور، فعليكم بالفائدة من هذه المقابلة. وبعد المقابلة راح أكمل جزئية الحرق. مشاهدة ممتعة. Okay, now I see you both. It's a great pleasure having you in my YouTube channel. I just watched the film, the anime, and I'm honest with you. The film exceeded my expectations. Now the world of The Witcher become bigger and bigger. Now we have the show, we have the film. From your point of view, what is the main differences between the anime, the film, and the show, The Witcher? I think one of the biggest differences that you get when you're translating something like The Witcher into an animated format is just the ability to push the scope of the Witcher world to a larger degree. And from everything from just the amount of locations you can visit and how quickly you can move through locations, because you're not having to basically budget necessarily the same way you have to do for a live action. But I think also, obviously, when it comes to action, you can push the action in a different direction than you would otherwise be able to do in live action. You're not worrying about hurting an actor. You're not worried about your crew just getting completely beaten to death because you're trying to, shoot an action scene on the side of a mountain.
So I think in terms of the live action versus the anime show, that was the major difference to me when I watch it and when I experience it. But I also think, even when it comes to what drama is able to be depicted in an animated format, I think there is something different about seeing two people talking in a room in animation versus watching two people talk in a room in live action. And I think Studio Mir did such a great job kind of showing how anime can do drama just as well as it can do what it's known for to the average person, which is action. Did you communicate with Sapkowski in creating the anime? Did you communicate with the? You didn't. No. But, I used obviously the books were the Bible from which I kind of came up with the idea for what this could be. But this was mainly Lauren and I having a discussion initially when I was first conceiving of the film about areas of the Witcher world that we wanted to explore, and we just kind of went from there. So the question is how original the film is according to the books. Yeah, absolutely. In terms of the canon that we're exploring inside the film, there are milestones that Sapkowski alluded to in the novels about Chimeran, about the time of Vesemir's rise to becoming a Witcher, but also him taking over the Witcher Guild. But there wasn't a lot of details. There certainly wasn't a very firm narrative in place. So, my job was kind of to take those first kernels, those ideas that we had in the novel, those mysteries, those like, ooh, what happened at Chimeran there? Or how do Witchers get made? And to actually build out and flesh out that world into a bigger story. Yeah, the trial of grasses, the Kaer Morhen, these events, all the fans are looking for these events from a while. So are you not afraid that the fans will hate or will dislike the enemy? Because it's your point of view, not Sapkowski's point of view. I think aren't you not? Yeah, no, I think something that's beautiful about the Witcher world is that it's very versatile. And I think it includes multiple point of views when you just look at the number of characters and their point of views on that world. But there's also something very universal about the Witcher's messaging when it comes to just family and being an orphan and finding a new family. That I'm adopted, my siblings are adopted, that I kind of resonated with, of just family being something more than blood, which I think is kind of a core kind of tenet to what Sapkowski's talking about in The Witcher. So, I'm always concerned and aware if fans will bump on something that I've written for something so beloved as this. But I also started reading these books in college. I was playing the video games before I started writing on the show. Okay, so that's great. Yeah, so like I was a fan. So as soon as I feel myself going, is this too far? I kind of trust my fans. I think the other thing too with like, I guess why that I don't get afraid is because there is so much Witcher content for all fans. You can go look at the comic books if you want that flavor. You can go play the video game if you want that flavor. So, everything that you write and make, including in the Witcher universe, even the video games, it's not going to be for every fan. Everybody's going to dial into the Witcher for a different reason. But I do trust that for certain fans, I think they will love it. And if fans are like, this isn't my flavor, I'm also very happy that there's the live action show, there's the video games, and that there's the books too that can still service their appetite. For me, I like the film, and congratulations. And I'm waiting for 23rd of August to see the reaction of the fans. And it's a great pleasure again to have you on my YouTube channel. Thank you. Thank you for this opportunity. Thank you. Bye-bye.
بما انك انت الان قاعد تشوف هذا المقطع فاكيد قاعد تنتظر جزئيه الحرق. من وين ابدا يا جماعه؟ من حقيقه الويتشر انهم هم اللي كانوا يصنعون الوحوش عشان يعيشون وعشان يكملون حياتهم وتزدهر هذه التجاره الغريبه، ولا من صدمه انه فيزمر لما عرف الحقيقه حقيقه الويتشرز، ولا من الصدام اللي صار بين السحره وبين الويتشرز اللي على اثره صار خراب كير مورهن. الكثير صراحه من الصدمات والمعلومات اللي قدمها هذا الفيلم، وعلى الرغم من ان مدته قصيرة إلا أنه قدم مادة ثرية لعالم أندري سابكوسكي. والجميل أنه أندري سابكوسكي قد يكون هو من كتب هذه الحقائق خصيصا لهذا الفيلم، فما في احتمالية أنه اللي شفناه تكيس وقصة رخيصة. وهذا الأمر اللي يشجعني أكثر لحتى بلود أوريجين، المسلسل القصير القادم من عالم ذا ويتشر. أنا أعي تماما أنه الويتشرز أشخاص سيئين، مش أبطال خارقين مثل سوبرمان ولا الناس بصف العدالة، لا هم أشخاص سيئين يعني رماديين خلونا نقول. ولكن ما كنت أتخيل أبدا أنه الويتشرز كانوا بمرحلة من حياتهم واصلين لهذا السوء، أنهم يسوون شر ويقتلون هذا الشر بعد ما هذا الشر يقتل الكثير من الأرواح البريئة. الفيلم خلاني أتحمس أكثر، رفع عندي الهايب تجاه المسلسل، صرت أترقب المسلسل ودي المسلسل ينزل الآن، ودي بعد ما يخلص المسلسل ينزل بلود أوريجين. أبغى ماتيريال وأبغى مادة أكثر من عالم ذا ويتشر بسبب هذا الفيلم. والأمر الوحيد اللي ما حبيته بقصة هذا الفيلم نايتمير اوف ذا وولف هي القصة الغرامية اللي صارت بين فيزمر والليدي. هذا الأمر مش أمر سلبي إنه يكون أساسا في قصة غرامية، ولكن الويتشرز بطبيعة يعني حياتهم الصعبة ما يرتبطون بشخص واحد، ممكن استثناءات صارت بعالم الويتشرز، جيرالت مع يينيفر على سبيل المثال. ولكن بشكل عام الويتشرز بعد مرور سنوات من حياتهم، سنوات ما يحسون بالشيخوخة، أمر ما يخليهم يرتبطون بالناس، وأسباب كثيرة أخرى تخلي الويتشر نفسيا ما يرتبط بالبشر، ما يصير عنده حبيبة أو معشوق. فحسيت أنه هذه القصة لو حذفوها ما راح تأثر، ووجودها ما أضاف لي شيء أنا كمشاهد لهذا الفيلم. عموما شاركوني آراءكم تحت أبرز الإيجابيات والسلبيات اللي شفتوها في فيلم نايتمير اوف ذا وولف، وكم تقييمكم من 10 لهذا الفيلم. لايك إذا عجبك المقطع، ديسلايك في حال ما عجبك، واشترك بالقناة إذا ما كنت مشترك، وفعل جرس التنبيهات. يشرفني تتابعنا مواقع التواصل الاجتماعي تويتر وسناب وبيتو وتويتش والإنستغرام. كان معاكم راكان، أشوفكم المقطع الجاي، سلام.